السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد واللي خصصناه الأثمنة ديال الطيور والحيوانات. ان شاء الله نقوم بواحد الجولة خفيفة هنا في سوق الطيور بمدينة مكناس. انا الان متواجدين بساحة الهديم، اذا اجيو تعرفوا الطريق للسوق ومرحبا بكم معنا، واجيو نتعرفوا على الطيور والحيوانات المتواجدة الان في السوق. اذا تبعوا معنا الفيديو الاخوان، وما تنساوش تدعمونا بالاشتراك وبجيم وبتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. اذا مرحبا بكم معنا، اجيو نضربوا طليله على السوق ديال مدينه مكناس ونتعرفوا على الاثمنه المتواجده هنايا. وان شاء الله اليوم بان لي طائر الحسون متواجد بكثره ان شاء الله هنايا، والاثمنه زعما كاينه جد مناسبه مقارنه مع المدن الاخرى المغربيه. يعني راه مدينه مكناس فيها الطيور الاثمنه ديالهم طايحه شي شويه. اذا مرحبا بكم معنا. صوروا هذا في الوالد يسير كير ناضي، هذا الله يسخر الله يسخر. اللهم يسير كير ناضي، هذا الله يسخر لك فيه. اللهم بارك اللهم بارك. شحال شريتي هذا خويا؟ 30. اللهم يسر الله يسخر لك فيها الخويا هذا. دابا تصنت عليها، نطلق لك الكلام ديالها اللي مسجل تصنت عليها. صحراء سليك والله تفضل. هما فيها داول والو عاد غادي تكون شي حاجه بغينا شي
صور صور صور. Kaç yaşlıyım oğlum? Hadi
40 شحال؟ بان لي هنا نساوي بزايد. شحال ما عرفتش. قول لي انت. الله يسترك. صغيرة ب1000 فيديو ب 100 درهم. هو باين كرسة تكون عنده الحمورية نفس يديروا صاحبي ما يموتش والله ما يموتش هذا راه عندي من نهار الثلاث شي واحد زعما تمايا هذا حطو مليح داك هذا
هذا قد ديروا فيه خير وتخلق فيه الله. هذاك هو خير طلبنا له هذاك اللي داو مسكين تهرس نيشا في سبيل الله والسلام كما قلت يديروا فيه غير خير. اللهم يسر. خويا غير 400 هذا ماشي نقولوا مبورش ولا كياكلوا كل شيء ما غيطير ما هو ولا غيفتح سيده. معليش مزيانه 600 زينه 100 ريال تصويره الحبه. لا بلاش الله صلى على موسى صلى هي 50 شريوه غير كاوكاو يعني انا غادي تشري 5 درهم كرتونه ديرها فيه غاديرها له غيجي 15 ما نديرش والله ما ديال الماكلتو ما ديال زيدك 50 يلا 15 يعني بك غادي تشري من هنايا غير درهم ديال ساشي ما ديروش في جيب اسمع مني